السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم ومن جميع المسلمين الصلاة والصيام والقيام وقراءة القرآن، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصر إخواننا المسلمين أينما حلوا وارتحلوا، وأن يفرج هم المهمومين، وأن يفرجها إن شاء الله الرحمن الرحيم الإخوان ديالنا في بيت المقدس في فلسطين الأبية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفرجها على إخواننا في فلسطين. اللهم يا رب انصرهم نصرا عزيزا يا رب مؤزرا. آمين آمين آمين. جيت نشارك معكم واحد الفيديو إن شاء الله الرحمن الرحيم. كان دابا اتصل بيا واحد الأخ، جزاه الله خيرا وشفاه الله وعافاه وبارك له إن شاء الله الرحمن الرحيم في الذرية ديالو وفي الرزق ديالو. كان مصاب بالسعال، بالكحة، كانت عنده كحة وضيق التنفس والنف ديالو مسدود. فاتصلوا به يعني أحد الأقارب، قالوا له خذ كاليبتوس. وحنا عندنا هنا في أوروبا كاين، يمكن تكون حتى في المغرب إن شاء الله بإذن الله، كاين داك كاليبتوس كيكون على شكل طابلت، كما نقولوا حنا فانيد، كنقولوا حنايا طابلت ولا فانيد، حبوب. فخدا وحده دارها في الفم ديالو، فإذا بها تذوب وتطلق واحد السائل. قال لك بمجرد طلق داك السائل، هو يحكي لي دابا، قال لك والذي بعث محمد بالحق تسرح النف ديالي وتسرح الحلق ديالي ومشات البحبحه الصوتيه، ما كانش قادر يهضر، لدرجه انه كان يظن ويشك ان فيه كورونا. ومع ذلك والله ثم والله هاتفني، هو دار لي التليفون مخلوع، كيهاتفني وكيقول لي يا عبد الكريم والله ثم والله انا اول مره نشوف يعني دواء يعطي المفعول ديالو بهذه القوه سبحان الله وبهذه السرعه يعني في واحد الوقت وجيز اللي هو لا يزيد على 10 دقائق. قال لي جزاك الله يا اخي عبد الكريم، دير هذا الفيديو لعل وعسى تسلك به شي واحد ولا. وهاني درت الفيديو، واسال الله ان يجعله في صحيفته وصحيفه الوالدين ديالي وصحيفه واحد الصديق ديالنا توفى الوالد ديالو، عمي العمراني. أسأل الله أن يجعله كذلك في صحيفته وأن يتغمده في رحمته، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحم جميع أموات المسلمين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.